اليوم مانيش انا باش نعطيكم هايلة ياسر. تي لحظة لحظة يا زينوبة، خلي نوضح لهم. باهي، نبدا لكم من الاول. هذه زينب اختي الصغيرة، هبلتني، ديما تحب تظهر معايا، تحب تجرب وتعطي رايها. قالت لي من الاخر نحب نولي مشهورة. وباش ندلل عليكم يا احلى ناس، تفاعلوا مع الفيديو، like، اشتراك، تعليق، partage في كل بلاصة، خلي يطلع في خاطرها، خلي تتشهر. ايش باش نعملوا لها؟ حب قلب الصغرونة. وبما انه جتني invitation من مطعم كوري جديد في تونس، مولاته كورية تحكي تونسي. عسلامة، أنا اسمي جيهان، تعرفوا بكم. وزينب مهبولة بالكوريين وثقافتهم وماكلتهم، فقلت لها وقالت لي كان ما تهزنيش يا يوسف نقتلك ونقصك طروف وطروف. في بطبيعة هزيتها، وراه مانيش تحت التهديد. اول حاجة نلقاو ديكور مزيان على الاخر وبلاصه مرتاحه، هو à la base café resto، فتنجم تعمل قهوة ولا تحب تاكل حاجه. وخذينا شوية حاجات مختلفه، واول حاجة جبدت انتباهي انه بالحق اسوامهم مناسبة على الاخر. وهذا راي زينوبتي في الماكله. بنينة، هايلة ياسر، هايلة ياسر. بسم الله، والله عجبك؟ وانا بيدي كل شيء عجبني والله، بدون اي مجامله. يستحقوا تجيو تجربوا، ماكله بنينة على الاخر، تعاملهم top. تلقاوهم في تونس العاصمه، وهو كيفاش نجموا توصلوا لهم في Google Maps. واهم حاجة اللي زينوبه عملت جو، كل شيء عجبها والحمد لله، منعت مش باش تعمل لي شيء. والسلام عليكم يا احلى ناس.